السلام عليكم. السلام. اش كدير اخويا؟ خويا تنشوف واش كتصنع في هاد البحيرة هادي هنا، شت الراية وشت النجمة وشت. جماعة قول تبارك الله. تبارك الله اخويا. ها؟ تبارك الله عليك. حقاش ديما انا عشاق، انا مغربي وديما كنعشق الراية المغربية. ديما مغرب. الله الوطن الملك. ياك شتي اخويا؟ اش اخويا نجمه هنا وش. بلاتي بلاتي بلا جابك الله كاع تقرب لك. اييه. مجاهدين. مرحبا سيدي. هاك. كيفاش درتي داكشي؟ ها انت كتشوف تبارك الله. اييه. دابا هاد النجمة هادي صوبتها. تبارك الله عليك يا سيدي. تبارك الله راني عشاق. النجمة. مغربي الحمد لله ديما مغربي. النجمة تبارك الله عليها. ها نجمه. شتي نجمه؟ اييه. ها هي. واش ريقلتها بعد؟ الله يعطيك الصحة. كي درتي تا ريقلتي هادشي؟ ها؟ كي درتي تا ريقلتيها؟ هادي دابا هادي دابا اللي كتشوف فيها. اييه. هاد النبتة هادي راه تومة. توما هادي يا سيدي. تومة اخويا. اييه. تومة. ارجع من هنا باش غادي يبان لك. ها. اييه. وانا طراسيتها، ها تومة وحده هنا، ها جوج هنا، فهمتي؟ هذاك الشيء مطراسي، فهمتي؟ تبارك الله عليك. دابا تبان ان شاء الله غادي تبان، فهمتي؟ اسيدي تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. دابا هذا واش غادي نقول لك؟ وتحية للمتابعين ديالنا العزاز، وتحياتي لخوتنا المغاربة كاملين. الف تحية، الف ديما المغرب، ديما راه خوكم بوعزه زكوي غرسول امولا سنار امازيغن امغربي زكوا فلا غادي نتعزم شي كان بزاف. تحياتي لخوتي المغاربة كاملين. تبارك الله عليك يا سيدي. ولا وين لاني المغرب ولا وين لاني برا المغرب. وشنو هادشي اخر اخويا اللي زاد هنا؟ بقى تقول تبارك الله سيدي. تبارك الله اخويا. فهمتي؟ بقى تقول تبارك الله. مرحبا عاد تبارك الله. نقول لك شنو زرعت تما. تبارك الله. شنو اللهم هادشي؟ صل عليك يا رسول الله. اييه. لا تنحيدها بعدا راه لقيتي. اشنو كاين في داك السطوله؟ الماء. شنو باش هنا الكرابس. اييه. ولا زرعت هنا القزبور مازال دابا ان شاء الله غادي ينبت. اييه ان شاء الله. غادي ان شاء الله هنا الكرابس. اييه. هادي سميتو البصله. اييه. تومة. حتى التومه هي هادي. تومة هي هاديك. اييه. كما كتشوف هادشي مطراسي، فهمتي؟ اسيدي الله يعطيك الصحة. المشاهدين. خاصني. تبارك الله عليك يا سيدي. شي مريقل تبارك الله. يعني ما كتشوفوا ها؟ الله يعطيك الصحة. ديما المغرب. الله يلا فلاح. تبارك الله عليك. تحياتي. الله يعطيك أنا الصحة. عشاق، اش غادي نقول لك، انا عشاق وانا فلاح. تبارك الله عليك. علاش كيقولوا لي عشاق بوعزه؟ اييه. مايسترو في الفنان. اييه وبالفعل خصك تكون فهمتيني فنان، اي حاجة حتى في الفلاحة خصك تكون فنان. هذاك الشيء نيش. ها؟ هذاك الشيء نيش. ايوا تحياتي للفلاحه. تبارك الله عليك اسيدي. يديروا بحال هاد النجمة هادي. تحدي صعيب هذا السي. مغربية. تحدي صعيب هذا السي بوعزه. الا بغى يديروه ما عرفوش واش غادي يديروا ولا لا. ها انتم كيما كتشوفوا، ها انتم سيدي تبارك الله عليكم. والله الا صرعتيها. نجمه. نجمه مغربية. ايوا كنشكر المتابعين ديالي العزاز. شي شوية شنو هادشي هنا عاوتاني؟ ها؟ هادشي هنا تبارك الله. توما. توما تبارك الله. توما ها كتشوف. اييه. شنو هاد النبتة هادي؟ تبارك الله. نعناع لقمة. اييه. فهمتي؟ خصنا عليها شي براد مشحر. ولا ولا ما تخممش. زيد نوري المشاهدين، فهمتي؟ واش باغي دير دابا هاد المادة اللي جبتينا في السطوره؟ باغي نسقي اخويا شي شوية، فهمتي؟ اييه. نسقي دابا هاد البحيرة هادي لحقاش انا دابا تبلات بلا بهاد البحيرة هادي. سيدي تبارك الله عليك. هي الله يعطيك الصحة. شفتي؟ ما سقيتش اخويا هادشي راه ما كنكونش في الراحة. وهادشي كينفع. تبارك الله عليك. هادشي اخويا كينفع. نفع اخويا. اللهم تكون عندك البحيرة. اي تعرف اش تاكل. تمشي معايا؟ ايه. منين كتجيب هاد الماء دابا هذا منين؟ السقيه. إيه، نمشيو نشوفوك اسيدي منين كتجيب هاد الماء. ولا المشاهدين شوفوا كيفاش الدنيا مخضره تبارك الله. واش كتشوفي لعندي؟ ها؟ تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك. راك كتعرف تخدم. وزيانة الوقت. هاي. ووريت المشاهدين قلت لهم راني مصور تماك. انتوما. النجمة مغربية. يلا انا غادي نشد الماء. واش كتشوف البحيرة؟ اجي السيمو. وخليك سيري تصاوبي الطعام سيري. بسم الله. ها انتم المشاهدين. اي تبارك الله عليك السي. ايوا راه خصك ديتي ساقيه ديتي. سيدي. حتى الفلاح كينفع. اييه. البوط. سيدي تحياتي لكم. تحياتي لخويا وتحياتي للمتابعين. تبارك الله عليك. بقاش الفلاحة. ما سهلاش. تبارك الله هاد الفدان هذا مخضر تبارك الله. انتم كتشوفوه. الوقت. الزرع تبارك الله. كلشي خيرات تاع الله سبحانه وتعالى. سيدي تبارك الله عليك. ناضيه ناضيه. فهمتي؟ زوين تبارك الله. سيدي دابا هادشي دابا كيتسقى. اييه. فهمتيني يزيد ان شاء الله دابا كيتسمى دابا هذا القسيل فهمتيني غادي يزيد شي شوية راه تاكلوا الكسيبه. فهمتيني؟ سيدي تبارك الله عليك. الكسيبه راه غادي تاكلوه الماء الحمد لله اللهم لك الحمد. وكنحمدوا الله ونشكروه. هذاك كنشكروه. شيني. هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. ومازال كنتسناو عند الله سبحانه وتعالى يرحمنا عاود بالامطار الخير ان شاء الله. واللي منين كيجي هاد الماء دابا هذا؟ هذا كيجي دابا هذا الواد دابا اللي جاي من ازرو. اييه. فهمتيني؟ ودايز على سيدي عدي حدا سيدي عدي وجاي هاو دابا هذا الماء هذا راه كاينين السواقي كل الساقيه دات درتو لها التقنيات دابا باش يوصل الماء لهنا. فهمتي دات النصيب ديالها. سيدي تبارك الله عليك. لا فهمتي. دابا الفدان تبارك الله مشعشع. سبحانه وتعالى وخصك تكون فلاح فهمتي. ماشي غير نقولوا غير انت فنانيت ولا فهمتي. هذاك الشيء. تزرع وتقابل وتخدم. داك الشيء نيت. هادشي دابا راه كيبغي الخدمة تبارك الله. تبارك الله عليك. راه كيبغي الخدمة. ايوا الحمد لله على كل حال. فهمتي؟ واللي داير شي حاجة الله يسخر له. امين. هادشي اللي كاين. وهاد الميكات هادو خصهم حتى هما يتحيدوا ما يعني الميكه ما خداماش. ما خداماش. راه منعوا الميكه كاع. وداروها هنا. اي. سيدي راك تبارك الله. تبارك الله عليك. خصك تكون عشاق، تكون عشاق فهمتي؟ هادشي اللي كنقول. بنادم يكون فلاح ويجمع حتى هاد الميكات فهمتي؟ الا كلا بنادم يجمع المسائل ديالو فهمتيني؟ النظافة من الإيمان. النظافة الله يرضي عليك. وتحياتي للناس اللي كيتابعوني المشاهدين الخصمان. تحياتي. وتحياتي لاصحاب القنوات، قناة محبوبة، الحسنية، اختي الحسنية مربوحة. تحياتي لكم. جميع القنوات كاملين. جميع القنوات فين ما كاينه شي قناة تنوجه لهم تحية كبيرة. في المغرب كنوجه لهم تحية، والله يكبر بكم، الله يسخر لكم، وكل واحد عاونونا بهذوك ال like، الله يرضي عليكم، الله يكثر خيركم. بارطاجيو الاخوان، بارطاجيو، تعاونوا مع اخوكم بوعزة، تابوناو في قناة بوعزة تي في الاخوان. كنبان مزيان. لا هو هذاك، لا ناضي كنبان المشاهدين. لا انت هو راه التصوير فهمتي. لا راك هو هذاك تبارك الله. هادشي اخويا فهمتي مريقل، ويديروا ال like فهمتي. ايه بارطاجيو، تعاونوا مع اخوكم. هذوك الماء دابا اللي زيتي اش غدير دابا بهم؟ وكنقول على سلامة خويا ياسين واللي محبوبه العظيم. داك الشيء نيش والله العظيم ما كيقدوا عليا فين ما داروا مساكن شي مناسبة فهمتيني كنحيوهم ما فهمتيني. وعيني انت خويا راه تتخدا تبارك الله. كنشخدوها عاق. ان شاء الله. وكنقول لهم على سلامتهم، تحياتي لكم وتحياتي لخوتي المغاربة فين ما كاينه شي قناة. اختي الحسنيه مشي اخويا باش نكمل، راه مازال كتسناني البحيرة. هي راه مازال ما كملتيش السقيره. المشاهدين راه خصك تكمل السقي. قبلوا عليا فهمتيني. les vidéos هذا فهمتي انا تبليت بهاد البحيرة هادو دابا خصني نديرهم وخصني فهمتي. اي داكشي هذاك الشيء راه فهمتيني كدور فاطمة ملي راسو فهمتي. فاطمة كدور هكا كتلقى تومة، تدور هكا كتلقى القزبور فهمتي. ماشي عاد غتبرصني غنمشي حتى تقول لك سير جيبه فهمتيني، جيب من الخضاري وجي فهمتي. لا انا ما عنديش خصها سيكون هذاك الشيء. تحية للمتابعين يا. ها هو البحيرة نوريو المشاهدين المتابعين ديالي العزاز. يلا سيدي نشوفوا واش غدير بسطوله. ويا اش دايرة البقوله هي نحيحها. البقوله. اجي نوريو فهمتي؟ نوري لهم البحيرة باش غادي. سير اسيدي نشوفوا شوف واش درتي. البقوله يا الفران هذا. تبارك الله. كي كيطلع فيه الطياب الخبز. وتبارك الله. واش مريقل شي نشوف. لا مريقل مريقل فهمتي مريقل. داكشي زوين تبارك الله كي كيطلع فيه. سيدي الله يعطيك الصحة. سيدي الله يعطيك الصحة. ايوا هادشي اللي كاين. يا دابا انا جيت. البقولة محيحان. ها محيحة. العويدة. هي الحطب. هي. سيدي تبارك الله عليك. البصلة تبارك الله. البصلة تبارك الله ناضية. خصك تكون عندك البصلة فهمتيني؟ سيدي الله يعطيك الصحة. بصلة. البصلة خصها تكون أي حاجة فهمتيني بنادم يدير السبب. بلاتي بلاتي المتابعين، خلي المتابعين وري لهم شي حاجة. اييه نوريهم. ثم الاخوان شوفوا معنا القوله تبارك الله الاخوان مشعشعه الاخوان. البلاد تبارك الله الحرث. السي بوعزة ما فيه مشى، تسناو الاخوان على ما يرجع. اسيدي تبارك الله على السي بوعزة. نتوما الاخوان البصله راه مريقلها تاقنها. السي بوعزة غادي نشطكم. اش كدير السي بوعزة؟ والله حتى النغم. ايه ها اسيدي والله الا راك شديد. لا وقت الخدمة الخدمة. ايه وقت نشاط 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 نشاط. ايوا سلاك. نشاونا السير. ياه. هذه كان ديال المتابعين ديالي العزاز. يسر الله. خصاتني شي كماجه كبيرة. خصك شي حاجة واعرة. ها؟ خصك شي حاجة كبيرة. كماجه كبيرة. يا جوج ميال واخوتي واش ندير، يا جوج ميال هادي حنان هادي سواد، واخوتي واش ندير، والله ما نخمم يا والله بخير، يا وخلي الهموم يتصرف، يا بابا يبرز ربي، جاوني يا جوج ميات هادي حنان هادي سواد، واخوتي واش ندير. تحياتي لخوتي المتابعين، تحياتي لخوتي العزاز، ما تنساوش اللايك والله يكبر بكم، وتحياتي الف تحية الف شكر.